دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم محمد سيد الكونين وثقلين محمد سيد الكونين وثقلين والفريقين من علم ومن عجم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم। قصیدہ برد شریف کا یہ جو پہلا شعر ہے نا، یہ درود پاک ہے، تو سارے مل کر پڑھا کریں۔ مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم نبينا الآمر الناحي فلا أحد نبينا الآمر الناحي فلا أحد أبر في قولي لا منه ولا نعم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم۔ یہ جو شعر اب میں پڑھنے لگا ہوں، یہ حضرت علامہ مولانا آصف اشرف جلالی صاحب کے لیے پڑھ رہا ہوں۔ هو الحبيب الذي ترجى شفاعته هو الحبيب الذي ترجى شفاعته هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل حول من الأهوال مقتحم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا وسيع الكرم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم۔